السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. في الدرس تاع اليوم راح نهضروا على ال undertone اللي يعتبر درس بزاف بزاف اساسي، سواء في المكياج، سواء في اللبسه، سواء في اختيار ال foundation تاعك ولا في اختيار ال concealer تاعك. لازم تكوني تعرفي هذا الدرس باش تقدري يخرج لك le maquillage تاعك parfait، واذا لبستي لبسه تخرج لك هذيك اللبسه على حساب la peau ديالك، ainsi de suite. Donc كيما قلت لكم، في la peau تاعنا عندنا زوج عفايس لازم تعرفوهم، اللي هو le ton تاع la peau تاعكم. Le ton حاب يقول واش من درجه لون البشرة تاعك، est-ce que كنتي خمريه، بيضه، حنطيه، يعني la peau تاعك mate، وشنو هي الدرجة ديالك. هذه وحده. الحاجة الثانية اللي لازم تعرفيها هي ال undertone. دوكا تقولي لي وشنو هو ال undertone؟ ال undertone هو الطبقة الخفية اللي موجودة تحت الجلد تاعنا. يعني في الجلد تاعنا كاين طبقه تحته ما نقدروش نشوفوها بالعين المجردة، وهذيك الطبقة هي اللي تعطي le reflet هذاك على البشرة تاعنا. عندنا بزاف طرق باش نقدروا نعرفوا ال undertone. انا خيرت لكم ثلاث طرق اللي تقدروا تعرفوا بهم. عندك الطريقة الاولى هي الذهب والفضة ولا l'or blanc، l'or jaune. تقدري تاخدي تلبسي ذهب اصفر على ال corps ديالك، تشوفي est-ce que والمك، وتعاودي تلبسي ذهب ابيض وتشوفي est-ce que والمك، تشوفي plutôt شكون اللي والمك كتر. اذا والمك الذهب الاصفر كتر معناتها la peau تاعك دافئه، اذا والمك الذهب الابيض كتر معناتها la peau تاعك باردة، واذا والمك في زوج معناتها la peau تاعك neutre، normale، محايدة، une peau محايدة. هذه الطريقة الأولى باش نعرفوا. عندنا الطريقة ال deuxième هي طريقة الألوان. تاخدي قطعة قماش ولا قطع قماش، à vrai dire يكونوا عندك plusieurs couleurs، وتسييهم على الوجه تاعك كيما la vidéo اللي راني دايرتها لك. مثلا تاخدي الالوان الدافئه وتسييهم على البشرة ديالك. حنا هنا خدينا الوان دافئه، حنسيوهم على بشره باردة. نشوفوا كي نسيو الالوان الدافئه يزيدوا يغموا الوجه تاع la cliente هذيك. قد ما نروحو نبدلوا لها les couleurs في الدافئ تقعد toujours وجهها مغموم، ومن بعد كي نروحوا لها les couleurs cool، الالوان البارده، وجهها يبدا يضوى. شغل هنايا انت واش ديري؟ تروحي تسيي des couleurs على la peau تاعك، تسيي مثلا البني، تسيي البيج، تسيي بنفسجي، تسيي وردي، تشوفي اما هو اللي بينك كاين. اذا شتي هذاك اللون كي لبستيه غمك، مثلا لبستي الالوان الدافئه غماتك، معناتها انتيا البشرة تاعك cool، ال undertone تاعك بارد. اذا شفتي باللي كي لبستي الالوان البارده، او كاين الدرس من قبل راني شرحت لكم الالوان البارده والدافئه باش تقدروا تفهموني مليح واش راني نهضر اليوم. على اي حال، قلت لكم اذا خيرتي الالوان البارده حطيتيها على الوجه تاعك، شفتي ديك الالوان ما والماتكش، تروحي تعرفي باللي la peau تاعك هي بشره دافئه، يعني انتي والموك الالوان الدافئه اكثر. ولا الطريقة الثالثة واللي هي اسهل طريقه، يعني علاش قلت لكم هذه الثانية؟ قلتها لكم على جال اللبسه تانيك باش تقدروا تعرفوا. والطريقة الثالثة اللي هي اسهل طريقه هي طريقه العروق. هذه طريقه ما تكذبش، هي من المدرسة القديمة. على اي حال، هاد الطريقة واش ديري؟ تروحي تحكمي العروق تاعك تشوفيهم. اذا كان لون العروق ديالك تاع يدك مثلا يكون اللون تاعهم اخضر، هنا عرفي انه البشرة تاعك دافئه. اذا كي شفتي لقيتي اللون ديال العروق تاعك ازرق، هنا عرفتي بلي البشرة تاعك باردة. اذا لقيتي بلي عندك مزيج ما بين الاخضر والازرق، ولا ما بين الاخضر والبنفسجي ولا بنفسجي، هنا عرفي بلي البشرة تاعك معتدلة ولا محايدة، يعني يجو عليك الالوان البارده ويجو عليك الالوان الدافئه. دوكا بما انه عرفنا ال undertone كيفاش نعرفوه، وعرفنا كيفاش نحايدو ما بين ال undertone البارد والدافئ والمحايد، هنايا نقول لك باللي كي تروحي تشري les fonds de teint تاعك لازم تاخدي بعين الاعتبار هاد الحاجة. لان اذا كنتي نتيا مثلا عندك بشره تاعك دافئه وتروحي تشري un fond de teint اللي تكون la couleur تاعو رايحة le rosé ولا للوردي وديريه، عباك بلي هذيك الدقيقة يمكن ال fond de teint تاعك تشوفيه شباب، ولكن بمجرد ما يروح الوقت شوية تشوفيه يا اما ولات البشرة vraiment باهته يا اما تاكسد. يعني كاين بزاف عباد نشوفوهم يديروا fond de teint، هذيك دقيقة تكوني قدامها تبان لك normale، يضربها الهوا تريح شوية تولي la peau تاعها رايحة الكحوليه، تولي شغل رايحة le gris، تولي شغل la couleur ماشي كامل شابه. هنا علاش؟ parce que ما عرفوش يخيروا le fond de teint تاعهم على حساب ال undertone. وهذه الحاجة تنطبق ايضا على l'anti-cernes تاعك اللي تخيريه، تنطبق تاني على les couleurs de paupières اللي هضرنا عليهم la dernière fois. لازم تبعي ال undertone تاعك باش يخرج لك ماكياج شباب et tout. De toute façon، كيما عندك les marques اللي يكونوا معروفين راح تلقاو des lettres في les produits تاعهم، par exemple نلقاو 2 C ولا تلقاي 3 N. ولا هنا واش معناتها؟ كي تلقاي 2C معناتها هذه 2 هي كما قلنا le ton تاع البشره، درجه تفتيح البشره، مثلا خمريه ولا. ومن بعد تلقاي C، C معناتها cool، ال N معناتها neutre ولا natural، والدافئه تلقايها gold. Voilà، شغل عندنا 3 trucs تقدري تلقايهم، parce que خطرات نروحو نشرو les fonds de teint ولا نروحو نشرو نلقاو زعما des chiffres ونلقاو قدامهم des codes. كاين اللي ما يعرفوش يقراو le code هذاك parce que ما يعرفوش هاد le cours هذايا، mais une fois تكوني تعرفيه تولي كي تروحي تشري fond de teint تاعك راح تعرفي واش من fond de teint تخيري على حساب la peau تاعك. Ce qui fait قبل ما تروحي تشري le fond de teint ولا l'anti-cernes ولا، لازم الحاجه الاولى اللي تكوني تعرفيها هو ال ton ديالك وال undertone. هنا باش كي تشري حاجه ما راحش تندمي عليها وراح تعطيك un résultat parfait في la fin. De toute façon سييت نلخص لكم le maximum possible على ال undertone. ان شاء الله تكونوا فهمتوا وان شاء الله تكونوا استفدتوا من الدرس هدايا. واذا كانوا عندكم اسئله واحده اخرى تقدروا تخلوهم لي كالعاده في un commentaire وان شاء الله نجاوب عليكم. واذا تاني كانوا عندكم d'autres questions، كانوا عندكم عفايس حبيتوا تشوفوهم d'autres vidéos ولا، قولوا لي هكا تزيدوا تعطوني افكار على العفايس اللي راكو حابين تفهموهم ولا اللي ما راكمش فاهمينهم نتوما. وما تنساوش كالعاده تابونيو la chaîne تاعي اذا كنتم مازال ما ابونيتوش باش يلحقكم دائما جديد اللي يكون كاين مع les cours اللي راهم كاينين. كيما على بالكم jusque-là حتى لهنا مازلنا غير في الجانب النظري، مازال كاع ما رحناش الجانب التطبيقي اللي راح يكون بزاف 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 مهم وبزاف شباب، وان شاء الله يعجبكم كامل.